جون رئيس الاتحاد القطري ونزل الى المباراة وشلحل حتى والعقال وراي يشد ويهرب، شد وهرب، يلاحق اللاعبين. هذا يعني واضح انه المنتخب القطري يعني استثمر كل جهوده في تنظيم كاس العالم ونسي المنتخب، نسيوا تنظيم المنتخب يعني. وحبذا لو انهم جنسوا حارس، لانه اصلا الحارس هو الوحيد في التشكيلة اللي قطري، يعني ابا عن جد قطري. لو انكم جنستوه يعني وقفت على الحارس، يعني جنسوا لكم واحد. ورحمة الله تعالى وبركاته. من مدينة السقور إلى تيتيرت بالجزائر نتكلم اليوم، نتكلم على سماحة الشيخ أحمد بن خليفة الثاني، هذا هو الأمير تاع قطر. كيما راكم شفتوه في الفيديو، وراوه يضرب في اللاعبين، نزل وراح يضرب في اللاعبين، واحد بصرعة، واحد أخذ عقاب، وواحد على واش قال لهم كيما حنا خاسرين 200 مليار، 200 مليار، 200 مليار دولار. يعني تصور هاد الجزائر في 20 عام، تصور هاد الجزائر في 20 عام 200 مليار دولار. قال لهم حنا خاسرين 200 مليار دولار وتروحوا تخسروا زوج بوالو مع الإكوادور. إذن كي وراوه رانا نفورو فيه، بصح بارك الله فيهم القطريين، الدراهم ما داهمش غير رواحهم، دارهم للشعب باش يشوف بعينه برك، رانا نشوف بعينينا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جون رئيس الاتحاد القطري ونزل الى المباراة وشلحل حتى والعقال وراي يشد ويهرب، شد وهرب، يلاحق اللاعبين. هذا يعني واضح انه المنتخب القطري يعني استثمر كل جهوده في تنظيم كاس العالم ونسي المنتخب، نسيوا تنظيم المنتخب يعني. وحبذا لو انهم جنسوا حارس، لانه اصلا الحارس هو الوحيد في التشكيلة اللي قطري، يعني ابا عن جد قطري. لو انكم جنستوه يعني وقفت على الحارس، يعني جنسوا لكم واحد.